सीधा ग्रुप बता दो, चलो जल्दी जल्दी। يسعى إليك الخلق كزماني يا بهار فزل المن من مناني تهوي إليك زمار بالكيزان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني يا شمس ملك الحسن والإحسان نورت وجه البر والأمران قوم رأوك وأمة قد أخبرت من ذلك البدر الذي أسباني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني يبكون من ذكر الجمال سبابة وتعلما من لوة الهجران وأرى القلوب لدى الحناجر كربة وأرى الغروب تسيلها العينان يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني في هذه الدنيا وبعث ثاني